بقول من تنات خيري حسين علي الديك. يا سلام، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد. اطلعوا لو بدي اعدهم 2 4 6 8 10 12 14 15 16 وحبة قطين. ما شاء الله رب العالمين. فعلا إنها هي الأرض المباركة، أرض فلسطين. ولهذا السبب نجد اليهود متمسكين في كل شبر بأخذوه أو بيستولوا عليه من أراضينا. ما شاء الله ما شاء الله. شايف يا خيري؟ لا إله إلا الله. من جنانة أبو مهند خيري حسين العلي بعد خروجي من جامع مسجد الصالحين. ما شاء الله ما شاء الله، يا صلاة النبي. ما شاء الله رب العالمين. والزيتون كمان حامل. لا إله إلا الله. والله الواحد في رمضان مش لازم يأكل إشي، بس تين وعنب. بس تين وعنب. يا خسارة يا خيري، يا خيري، يا خسارة. العافية، كيف الحال؟ هاي سيارتي يا حجة مطيعة، كيف حالك؟ أنا هان. مطيعة كيف حالك؟ أنت اللي بدك تحكي معاي. والله يا أبو ماهر. احكي احكي مليح. ما بدي أحكي معك. لا احكي، ليش؟ أنت قلتي لي بدك تيجي عندي. بنت أخوك مرت حسين. أنت قلتي لي بدك تيجي. طول ما طلبت ال100 دينار خطرة ولا ما جيت؟ ليه؟ ولا مرة. قديش؟ ولا مرة. لا طلبت مرة. مني ما حدا طلب. تروح تودي لخالي، إنها جننتني على 100 دينار. لحظة شوي. مش حرام هيك؟ لحظة شوي، لحظة. ده منه ودى، كان وانت بتموت عنا، وانت بتروح عنا. بلاش اسجل هذا.